هذا الفوز نهديه للبنات parce que vraiment sacrifiينا هذا العام، بالك ما كاش، بصح الحمد لله حنا البنات تاعنا لعبوا jusqu'au bout حتى اخر رمق تاع البطوله، malgré المشاكل اللي راهم صارين في المولوديه، و ça fait longtemps حنا نهضروا في هذا ال problème اللي راهو صاري، وان شاء الله ماذا بينا حنا يلقاو لنا الحل، parce que النادي هذا رانا دخلنا في الحيط كاع.